اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما.
اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما وبصرا وفهما وعلما